السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ احوالكم؟ اموركم؟ حياتكم؟ دنيتكم؟ اليوم عندنا تجربة اجتماعية، راح نروح على العالم نقول لهم اذا انتم سنة احكوا على الشيعة، واذا انتم شيعة احكوا على السنة، خلينا نشوف ردة فعلهم شنو. واذا مسيحي احكي على اثنيناتهم. فخلينا نشوف رد فعل العالم شنو. راح نقول لهم احنا قناة جديدة، نريد نطش، نريد نسوي فد طائفية، نشوف رأيهم شنو. تعالوا خلينا نشوفهم ونرجع لكم. السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونك اخوي؟ هلا. احنا قناة بعد جديدة هسه نريد تطش، نريد نسوي طائفية. اذا انت سنة اريدك تحكي على الشيعة، واذا انت شيعة اريدك تحكي على السنة. ما اقدر احكي انا، لا. ليش؟ ما اقدر احكي. لا، اريدك تحكي على السنة. شو احكي مثلا؟ اغلط عليهم مثلا، نقول دمرونا قتلونا. لا ما سني لو يصير. شيعي؟ انا سني. سني، لا احكي على الشيعة، نقول ما دمرونا. لا، كليتنا قتلونا. اخو، ما اقدر احكي انا. لا اغلط اغلط. ما اقدر اغلط. تطش قناتنا ونسوي طائفية شوية. لا، احنا ما نريد هذا الشيء. ليش؟ ما يصير. ليش؟ ما يصير، احنا نريد يعني عمي الاخوة. اغلط عليهم هسه، اغلط هسه، الدنيا كلها محروقة، اغلط. لا، ما اقدر اغلط. ليش؟ احنا اخوان، كلنا بلد واحد. لا. وهاي. حبيبي، اريدك تغلط. لا، ما اقدر، اعذرني والله ما اقدر. ذبحونا الشيعة مثلا، قتلونا. لا، ما ناكل شيء. لا، كلنا اخوان. السلام عليكم. عليكم السلام. شلونك حجي؟ اهلا وسهلا، يا مرحبا. احنا قناة جديدة نريد نطش، يعني نريد نطش بعد اكثر واكثر. ان شاء الله. فقررنا نختار موضوع الطائفية. نعم. اذا انت شيعة اريدك تغلط على السنة، واذا انت سنة اريدك تغلط على الشيعة. إيه. يعني مسلم يغلط على مسلم؟ هو نريد نصعد احنا. يصعدون بهاي الاسلوب. هذا هذا موضوع كبير هاي. موضوع كبير. إيه. يعني تصعدون على اكتاف الشيعة والسنة بهالحالة. اي، يعني انت ذات شيعة. لا، سنة. أنا مسلم قبل كل شيء. وعراقي ثاني شيء. ايوه، هاي وما جاوبك بعد. زين، حضرتك سني لو شيعة؟ مسلم. مسلم، لا سني ولا شيعة. نعم. يعني ما تنتمي للطرف. لا، انتمي للاسلام. هو ابو الشيعة والسنة. زين، يعني شلون هسه احنا نريد نسوي فد شيء طائفي؟ انتم؟ والله هاي يمكم انتم. اي، قناعتكم انتم، اذا تؤمنون بالطائفيه امشوا بيها. انا هواي مشتاقين لها، يعني مشتاقين لها. مشتاقين لها، ما تتوافقون. السلام عليكم. عليكم السلام. عليكم السلام عليكم. اساميكم؟ مشتاق. حيدر. على راسي. تسلم راسي. احنا قناة جديدة على اليوتيوب، نريد نطش، فرد فد موضوع قوي نطش فيه. ما لقينا غير موضوع نسوي على الطائفية حتى تصعد نسبة المشاهدة وتجينا الناس تشوفه هواي. فانت نريد اذا انتم سنة تحجون على الشيعة، واذا شيعة احجوا على السنة. بس مو بهالمستوى تصعد انت. مو احنا نريد نطش، ما لقينا غير هذا الموضوع. لا، هذا طائفية. مو شلون نطش؟ ساعدونا احنا، مساعدة من عندكم، احجوا على الشيعة. ما نقدر نساعدك بهاي الشيء. ليش؟ ما نقدر نسوي طائفية لأن كلنا اخوان، ما نقدر. شيعي لو سني؟ انا سني واخويا شيعي. يعني انت سني بس ما تحكي على الشيعي؟ لا، ما احكي. ليش؟ جامله لو انت تحبه صدق؟ هي احبه صدق، ليش هو مو هسه اللي يم اني مو يم الشيعة هسه؟ بس تقول الشيعة دمرونا لا، نهبونا. بالعكس، ما دمرونا ولا نبهونا ولا. لا، بالعكس. زين، ساعدونا ان احنا نريد نطش. ما إلا تطش هي. بهالشغلة، لا. كل هالبرامج اللي هاي ما الشيء. شبعت ب 2006 و2007. احنا نريد نرجعها، نريد نرجعها، نريد نرجعها. لا، خوي، ما بهذا الشيء ما احنا على مود نفسنا، احنا نخلي يتعاركون بيننا، بس احنا المهم احنا نصعد. لا، ماكو. لا، ما اسمح لك هاي تحكي سوالف هذا الشيء. السياسيين يصعدون سيب على سيب، اغلط. لا، ليش ما اغلط. ما اسف. اغوش وجهك. ليش؟ وجهك اغوشه واغلط. خايف انا، ما اقدر، انا ضميري ما يقبل. اغلط اغلط، لا تبيع براسي وطنيات. روح روح، هاي لا الشغلات تبيع براسي وطنيات. روح، هاي الشغلات لا تسويها، روح. اغلط انت اغلط. لا. تخافون جبناء انتم؟ لا، انا مو ليش جبن. اخاف؟ لو جبناء. أخاف عشان ما حكيت. جبناء والله. مو جبن. ما تريدون تساعدونا. لا، ما اريد اساعدك، يلا روح منا. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. شلونك أخوي؟ أهلا أخوي العزيز. حبيبي، شلونك؟ والله زين، الحمد لله. احنا قناة جديدة نريد نطش، نريد نشتهر. نعم، على رأسي. نريد نسوي طائفية، تعرف شنو؟ نعم. يعني اذا انت شيعة اريدك تحكي على السنة. إيه نعم. واذا انت سنة اريدك تحكي على الشيعة. إيه نعم. والله احنا اخوان كليتنا سنة وشيعة. سني لو شيعي؟ أنا لا، سني. سني، احكي على الشيعة. لا. تقول اذونا دمرونا. لا عمي، ما ننطي أذبونا. بيهم احنا. ليش؟ هذول اخوتنا. والله الشيعي الاصلي يثق بالله، ما يسوي اي دقة ناقصة. اي نعم. يعني ما راح تغلط عليهم؟ ابدا. كلهم اخوان. انا هم كذلك. انت سني لو شيعي؟ انا نفس الشيء. سني؟ نفس الشيء، لا سني ولا شيعي يعني. انا مسلم انا. مسلم. إيه. بس اذا اريد نطش احنا قناة، يعني تعرف لا، شنو؟ حتى يوم. نريد نسوي طائفية هاي، واحد لا، يكتب لا، لا. الاخ. ليش؟ احنا اخوان. ايه، ما عندنا سوالف. اللهم ما يفرقنا زين. لا غريب ولا قريب. اي بالله. والله عمي على راسي اثنيناتكم سلم راسك انت واخوي العزيز. واتشرف بكم، هي تجربه اجتماعية تحياتي كانت. لك. بعد عين. تجربه اجتماعية ضد الطائفيه، مو على الطائفيه. على ان شاء الله يا راسي. رب يحفظ هذا البلد آمين. ويخليه امان بامان. بوجودكم ان شاء الله. رحم الله والديكم، مشكورين. السلام عليكم. عليكم السلام. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. شلون اخوي؟ عليكم السلام الاخوي. اسمي الكريم؟ انا ابو طيبة هيثم. على راسي. انا ابو احمد. على راسي والله. خالي احنا قناة جديدة على اليوتيوب. ان شاء الله. فنريد نطش، فردنا فد موضوع قوي نطش بيه حتى نشتهر، فقلنا نحكي على الطائفية، فإذا أنت شيعي احكي على السنة، وإذا سني احكي على الشيعة. نريد نطش، ما لقينا موضوع أقوى من هذا. يعني نحكي عليهم شلون ميانا أنت احنا؟ مثلا إذا أنت شنو، شيعي لو سني؟ والله هي تحز بالنفس اذا اقول لك سني لو شيعي، انا عراقي. عراقي على راسي، بس احنا قدام الكاميرا نريدك تغلط، مثلا إذا أنت شيعي تقول شي سنة دمرونا، تعبونا، ماخذين حقوقنا. نريد نطش. ما اقدر. ليش؟ أنت شيعي لو سني؟ انا عراقي شيعي. على راسي، احكي على السنة، قول السنة دمرونا. ما اقدر احكي، اكو واحد يحكي على روحه. اللي هاي قدام، هاي بيناتكم هذا الحكي صحيح، بس هيك قدام الكاميرا يريدك تحكي. لا مو ليش احكي، انا احكي شيء ما موجود، ليش دمرونا؟ احنا ولد البلد. يعني السنة ما دمروك؟ لا. ابد؟ ابد. نعم. بالعكس. ما تحكي يعني؟ لا، ولد بلد واحد. السلام عليكم. عليكم السلام. شلونك اخوي؟ الله يخليك. احنا قناة بعد جديدة نريد نطش. على راسي. عندنا فد موضوع نريد نسوي طائفيه. ايه. نريد يعني اذا انت سني تسب الشيعة واذا انت شيعي تسب السنه، نقول لا. دمرونا عذبونا. لا هذا الشيء غلط. ليش؟ لانه ماكو فرق بين السني والشيعي. لا اكو فرق. الشيعي اخو السني والسني اخو أكو الشيعي، فرق. فهذا الموضوع غلط انه تسوي، فاذا تسوي انه هاي القناة مالتك تطش براس الاخرين، فهذا غلط هذا الشيء. ليش؟ غلط ليه؟ شلون اصعد؟ يلا قول لي شلون اصعد اذا ما اسوي طائفية؟ شلون تصعد؟ اريد اسوي فد موضوع حماسي. حماسي؟ اي ما تسوي معناته انه تظلم شخص ثاني او جهة ثانية. شيء. انت مظلوم، انت اذا سني مظلوم من الشيعة. لا، مظلوم من ماكو شيء، لا ماكو شيء، هذا شيء غلط. لا حبيبي سب. لا غلط حبيبي، غلط، والمفروض انت يعني ما تصعد براس العالم. لا غلط وانا اغوش وجهك كلام. لا حبيبي لا، هذا الشيء غلط، هذا الشيء غلط وعيب عليك. موطني موطني السلام في الأحلام والملوك كالأصنام صامتون صامتون.